اشتغلت. موستنج، افتح لنا البنيد. احسن من سيارتك الراكضه. هاي الراكضه ويا خير الحمزة، وهاي الزينة. بس افتح لنا البنيد، مالك شغله، افتح لنا البنيد. لك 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 لك، قام يهدد، قام يهدد. عمي طلع، هاي طلع نار، مو حبه. بس انزل انزل، خليه ينزل. لك تنزل، باوع حتى شادينه بحديد البنيد. باوع 17,000 سلندر. باوع فورد تتكلم والعسل الاسود يتكلم. هم يعرفون قوته. اصعد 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 وسنة، اصعد بس اشوفك النار راح تطلع من وراك. باوع باوع. تلاحظ البساتم؟ البساتم قام واحد يحكي لك. لاحظت؟ وغير عادي، يعني الواحد وحده 150، الثاني 300، يعني هاي من البصرة بساعتين. السكليتر يابا الرون عبر 8، واحلى رماش للموستنج، علامة الحصان الطائر.